بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات. اليوم جبت لكم وصفة الكعك، وصفة جزائرية تقليدية بدون بيض، يجي خفيف ريشة. للوصفة خليكم معنا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنا البنات جيبوا الجفنة نتاعنا، عندي كيلة نتاع السكر، والكيلة اللي تعبروا بها تكملوا بها كاع المقادير. هنا عندي الكيلة صغيرة، كاس صغير، نزيدوا عليها كاس حليب يكون دافي. هنا عندي كاس تاع ماء يكون دافي، درت فيه ملعقه صغيره تاع حبه حلاوه وملعقه صغيره تاع النافع، نفرغوهم فوق الخليط. هنا عندي كيلة ناقصه صباع تاع الزيت. هنا نجيب الفوي تاعنا ونخلطه جيدا، نخلطه جيدا باش تذوب لنا السكر تاعنا. هنا البنات عندي جنجلان، ملعقه صغيره عامره تاع جنجلان نضيفوها مع التحريك. وهنا عندي ملعقه كبيره تاع خميره الخبز. وعلى فكره اللي ما يبغيش النافع وحبه حلاوه حبوب يطحنهم ويديرهم يديرهم كاس. هنا عندي مقشور حبه تشينا، ولا ديروا ليمون، انا بغيت ندير تشينا. نزيد ندخلوها مع المقادير كما راكم تشوفوا البنات. نتمنى تجربوه وتردوا عليا، صراحه يجي هايل هايل، المقادير بسيطه جدا. هنا نجيبوا الفرينه تاعنا نبدا نفرغو، نديروا فرينه، من بعد نضيفو هنا عندي ملعقه كبيره تاع خميره الحلويات نضيفوها. نبداو ونلمو في العجين تاعنا، نضيفو فرينه بالتدريج ونلمو العجين تاعنا كما راكم تشوفوا. والعجينه خاصها تكون طريه، دائما العجينه تكون طريه باش الكعك يجي نتاعنا خفيف، ما يجيش قاصح وثقيل، يجي خفيف وفارغ من الداخل. هنا البنات نلم العجينه كامل ونرجع معكم نوريكم القوام تاع العجين. شوفوا البنات القوام تاع العجين يكون هكا، يكون طري، شحال ما خليتوه طري يجي مليح. هنا البنات نلموه قليلا، نغطوه ونخلوه يرتاح، شحال ما ارتاح مليح، ساعه ساعه ونص ساعتين هو يخص يرتاح مليح. هنا البنات بعد ما خمر معانا نجيبوا العجين تاعنا نبسطو فوق سطح العمل كما راكم تشوفوا. ناكد عليكم ونعاود، خاص العجينه تكون طريه، انا شويه نشفت لي الفرينه بالك تشرب. هنا نقسموا العجين لقطع صغيره، والحجم تاع الكعك نتوما تحبوه صغير كبير متوسط، نتوما تتحكموا في العجينه تاعكم قداش تكون الحبه تاع الكعك قداش تكون. هاكا البنات نديرها كويرات صغيره كما تشوفوا الحجم اللي بغيتو. هنا نكمل هنا الكميه كامل ونولي اعود معاكم. هنا البنات بعد ما كملت كامل الكميه نجيبوا الصينيه درت فيه ورق الزبده. هنا البنات صرالي خطا، الكاميرا كانت عاليه بزاف وما انتبهتش حتى جيت نمونطي الفيديو باش عاد شفت. هنا نجيبوا حبه تاع كوير معنا، نديروا شغل حربوش نتاعنا نديروه طويل كيما راكم تشوفوا. من بعد البنات نجيبوا الموس، هنا ما بانتليش الصوره غير واضحه، اسفه جدا. نجيبوا الموس ونديروا خط في الوسط هكا في وسط الحربوش نتاعنا كيما راكم تشوفوا البنات، وسمحوا لي. من بعد نجيو نقطعوا الاطراف، ان شاء الله تكونوا فاهمين عليا. نجي نقطع الاطراف ها كيما راكم تشوفوا البنات، ندوروا كاع على الحبه، من بعد نلصقوا الاطراف نتاعنا كيما هاك. شوفوا البنات تحصلوا على هذا الشكل. من بعد نديرو في الصينيه، نزيد نشكل معاكم حبه واحده اخرى ونفس الشيء. الصوره ما جاتش واضحه، الكاميرا كانت عاليه بزاف، اسفه البنات. ان شاء الله تكونوا فاهمين عليا. نديرو حربوش ونجيبوا الموس ونديرو خط في الوسط تاع الحربوش من الطرف للطرف. من بعد نقطوا الموس نتاعنا ونديرو نشرطوه الشرطات كامل. تعرفوا كيفاش تشكلوا الكعك.
المهم هي العجينه كيفاش تكون. ها ما واضحش كاع، ما واضحش. هاي الحبه الثانيه البنات شكلتها معاكم. هنا نكمل كامل الكميه تاع الكعك نتاعنا ونولي معكم البنات. هذه هي الكميه اللي تحصلت عليها، جاتني 9 الحبات بحجم كبير. نتوما تنجموا تصغروا الحبات، انا نبغي الكعك هكا يكون كبير. وهنا البنات نعاود نغطوه ونخليه يخمر المره الثانيه، عاود نخليه يخمر مليح. شحال ما خمر عندنا يكون مليح. هنا البنات بعد ما خمر المره الثانيه شوفوا الضعف الحجم نتاعو. شوفوا البنات، هنا نجيب صفار بيضة وفيها القليل من القهوة، نخلطوها جيدا وندهنوا جميع الحبات نتاعنا بهذا الخليط تاع البيض والقهوة. هاكا البنات ندهن كاع الحبات وندهنوا مليح مليح باش كي يطيب لنا ما يجيش بلاصه حمراء وبلاصه بيضاء. هاكا ندهنوا مليح ونديروا بين هذيك الخطوط. وهنا راني شاعله الفرن تاعي، شعلته من الفوق من التحت باش يسخن. وكي ندهنهم كامل نرشوهم بالزنجلان، واللي ما يبغيش يرشهم ما يرشهمش، يخليهم هكاك عادي. نتمنى البنات تشتركوا معايا في القناه وتفاعلوا معايا وديروا لي اللايك والتعليقات تاعكم المحفزه باش نمد المزيد والمزيد. هاي البنات جبت الجنجلان ونقعدوا نرشوا الحبه تاعنا كامل تاع الكعك. طبعا اختياري، ما يديروش كما قلت لكم. وهنا البنات بعد ما كملت كامل الحبات نتاعنا ندخلهم للفور كي يطيبوا. هما البنات الجو هايلين وحال الريحه يا البنات راهي في الكوزينه تاع النافع وحبه الحلاوه ما شاء الله. شوفوا البنات جا روعه روعه. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم الى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.